السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا لي ترانزيسيون ديال أدوب بريمي. غادي نبدا أول حاجة بلا كرياسيون ديال اون سيكونس. غادي نشوف كيلكو بلان، دوبل كليك على ان بلان غنحلو في لو مونيتور سورس، غنقاد مي بوين دونتري et mes points de sortie, puis je vais le descendre في la partie timeline ديالي. Une fois créé la séquence ديالي، alors كنجي لهاد لو منو هذا كندير afficher la séquence dans le projet. ها هو داني ليها، هي هادي لا séquence ديالي غنسميها transition، وغنرجع لو شوتي ديالي اللي كنت خدام عليه. alors غنشوف un deuxième plan، celui-là مثلا تا هو de la même manière غندير فيه des inputs et des outputs. ضروري نتوما ديروا هاد لي input و output pour les raisons de formation. باش نستعملوا لي ترانزيسيون ديال ادوب بريمي خاصنا نافيشيو ضروري هاد لو بانو افي على حسب الانترفاس ديال كل واحد فيكم. اللي مهم باش تشوف لي ترانزيسيون هو لو بانو افي، وباش نتاكد اننا غنخدموا بحال بحال جو بريفير نجي لهاد ليسباس دو طرافاي اللي سميتو افي. فوالا غنكليكي عليه، غادي يوليو عندي لي زيفي بار ديفو هنايا ادغوات و لو بروجي فوق منه. الوغ غادي ناخد لو بانو افي وغادي نشوف فين كاينين لي ترانزيسيون. عندي دي ترانزيسيون فيديو اي دي ترانزيسيون اوديو. نبداو بلي ترانزيسيون فيديو. فوالا غتلاحظوا بان ادوب بريمي كيرتب لي ترانزيسيون سو فورم دو دوسيي، وكل دوسيي فيه اون كاتيجوري معينه ديال لي ترانزيسيون. اكثر لي ترانزيسيون شيوعا في الاستعمال هما هاد لي فوندو. الوغ غنبداو بلو فوندو اونشيني. غادي نكليكي على لا ترانزيسيون، جو في لا غليسي بينات دو بلان. الوغ كنجر وكنحط هنايا فين كيتلاقاو لي دو بلان ديالي، وكنشوف شنو لو ريزولتا ديالي. جو في لير لا فيديو ديالي، فوالا وغتلاحظوا هاديك لو فوندو، هذاك لو ميكساج بينات لو بلان الاول و لو بلان الثاني. Alors je vais double cliquer ici في هاد la zone pour déployer la piste ديالي فيديو باش نشوف شنو عندي مزيان. وهادي هي لا ترانزيسيون اللي دارت. alors une fois كانت دار لا ترانزيسيون باقي عندي الحق نتحكم في كلكو زوبسيون ديالها. كنكليكي هنايا ادغوات كنقدر نصغرها اولا كنكبرها. alors فاش حطيناها حنايا باغ ديفو راه هي فيها واحد لا دوري معينه. كون جو كليك على لا ترانزيسيون في لي زوبسيون ديفي في لو بانو اوبسيون ديفي عندي هنا فكره على شحال فيها في لا دوري، يعني تقريبا 2 ثواني. حتى لا درت عليها دوبل كليك حتى هي كتعطيني لا دوري ديالها سي تقريبا 2 سكوند. هاد لوبسيون هادي سي اون بريفيرونس في اللوجيسيال على حسب واش نتا عندك اون فيرسيون ماك ولا ويندوز. في الماك غنلقى بروميير برو بريفيرونس، وفي الويندوز كاين لو منو اديسيون بريفيرونس، وعندنا لا بارتي مونتاج. وهاد السميات وهاد لي بريفيرونس فرانشمون كيتبدلو من فيرسيون لفيرسيون ديال ادوب بريمي. تردوا البال معاهم وصافي. هانتوما كيما نيت قلت لكم قبيله سميتها مونتاج، دابا هي انها سميتها سيكونس. دو toute façon c'est une préférence غتلقاوها هنا، يا اما سميتها مونتاج ولا سيكونس. وهنا كنلقى لي بريفيرونس بار ديفو ديال اللوجيسيال. هي ما كتكونش فيها 2 سكوند بار ديفو، انا اللي داير في لي بريفيرونس ديالي 2 سكوند. الو تقدر دير فيها بار ديفو تكون 3 4 5 1 اللي بغيتي. المهم هي انك انت كتحدد بار ديفو فاش كتجر اون ترانزيسيون تحطها شحال بغيتي تكون لا دوري ديال لا ترانزيسيون فيديو اي لا دوري ديال لا ترانزيسيون اوديو. لا دوري ديال لي زيماج فيكس هادي غنرجعوا ليها باغ لا سويت. كتعني بان لا حطيتي شي تصويره اون ايماج فيكس باغ ديفو راه غتكون فيها اون دوري ديال 5 سكوند. فوالا جو vais faire OK. alors à chaque fois كناخد اون ترانزيسيون جو لا غليس راه هي فيها 2 سكوند. كما قلنا كنقدر نجي هنا ليكستريميتي ديال لا ترانزيسيون على اليمين ديالها وكنجر. الا بغيت نصغرها
اولا نزيد نكبرها. هي غتلاحظوا انه ان سيغتان مومون راه هي لا ترانزيسيون كتحبس، ما بقاش عندي الحق نزيد نكبرها اكثر من داك القياس اللي كيسمح لي به ادوب برومي. فوالا مثلا هادي عاوتاني غندير لا ترانزيسيون هنا، غنحاول نكبر، ما كبراتش كاع. فين كاين المشكل باش نفهموا شنو كيوقع؟ غادي نعاود ندير ان اوتر اكزامبل. الوغ غنجي للبروجي ديالي وغادي ناخد جوج ديال لي بلان وما غنقص منهم والو. قبيلات درت ليهم انبوت و اوتبوت، فهادو ما غنديرش فيهم انبوت و اوتبوت، جوست غناخد دو بلان كيما هما وغادي نحطهم في التايم لاين ديالي. فاش كيكونوا عندي دي بلان دي كليب اللي ما تنقص منهم والو، يعني ما دارش ليهم انبوت اوتبوت او لا تنقص منهم شي حاجه في التايم لاين، هنايا كيعبر ادو بروميي على هاد الحويجه بهاد المثلث الصغيور بيض. هنايا ها هو كيبان لكم في لو كوان، هنايا كاين واحد المثلث، ها هو كيبان ليا عاوتاني هنايا، كاين على اليمين وكاين على اليسار. فوالا واحد المثلث بيض، هذاك المثلث البيض اللي كيبان هنا في القنت كيعني بان هاد لو بلون هذا ما تنقص منه حتى شي حاجه، كيما تصور كيما تحط في التايم لاين. الوغ لاحظوا الى رجعت دابا ودرت اون ترانزيسيون، فوالا جوغي ان ميساج كيقول ليا média insuffisant. Cette transition contient des images répétées. ما معنى هاد العجبة؟ سي كو كيقول ليا بان ادوب برومي ما لقاتش لا ترانزيسيون اسي ديماج باش تخدم. باقي ما نفهمش هادشي بزاف. سي كو هاد لا ترانزيسيون اللي انا باغ ديفو داير فيها جوج ديال الثواني باش تقدر تميكسي بينات البلان الاول والبلان الثاني، خاصها تاخد ثانية من هنا وثانية من هنا، خاصني نقصهم ليها ضروري. الا هي فيها جوج ثواني خاصها ثانية من هنا وثانية من هنا. دابا فاش غادي نحط هادو ونعاود نحط لو فوندو اونشيني، جو في با افواغ هداك لو ميساج. دابا وي قدر انه يميكسي بيناتهم. علاش؟ لانني عطيتو هذيك الثانية اللي محتاج يخدم بها من الاول ومن الاخر. جو في انولي. الا كان لو بلان ما تنقص منه والو، فاش غادي تحط اون ترانزيسيون كيل كو سوا لو تيب ديال لا ترانزيسيون اللي درتي، vous allez obtenir هاد لو ميساج هذا. شنو كيقصد به ادوب برومي؟ كيقصد به انه راه ما عندوش اسي ديال لي زيماج باش يخدم، ولكن شنو غادي يدير باش يحل المشكل؟ ليماج كيوقفها، كتبقى حابسه. كتبقى حابسه. هي دابا هنايا الي فيجي، غتبقى حابسه ما كتحركش، ما كايناش حركه. شوفوا هذيك لو بلون اللي من اللور ديال هذوك اللي كيدابزو، فوالا راه حابس لو بلون. هي هادي بمعنى دي زيماج ريبيتي. وحتى في الاول هادوك لو بلون الاول اللي خاصو يدخل راه هو حابس لو مومون، ما كيتمشاش هذاك اللي كيجري. ما غاديش ما كيتمشاش، واحد شويه عاد يبدا يتحرك. فوالا سي سا معنى ديال كونتيان دي زيماج ريبيتي. الا زدت طولت هاد لا ترانزيسيون بزاف غتزيد تبان لكم داك لو فينومين. هانتوما غادي يبان لكم بان لو بلان الثاني اللي خاصو يدخل راه هو واقف. ها هو هنايا كيبان ليا ها هو هنايا، فوالا هذا راه واقف. الا درت بلاي لاحظوا ليماج الي فيجي، هي عندها تبدا تتحرك دابا. هادي معنى la transition contient des images répétées. Très bien. Alors je vais supprimer هاد la transition ونرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو خصني ضروري باش نستعمل اون ترانزيسيون، خصني ضروري نعطيها دو لا ماتيير باش تخدم بها. يعني هنا خصني انا نقص ليها واحد الثانية ولا اكثر، وهنا عاوتاني ثانية ولا اكثر. ودابا لا درت لا ترانزيسيون جو ne vais pas obtenir دو بروبليم. وهذا هو السبب اللي كيخلي ان لا ترانزيسيون ما كتبغيش تكبر. سي كو داكشي اللي عطيتها باش تخدم ما تقدرش تزيد تاخد اكثر منه. انا عطيتها
ثانية واخا كنزيد نكبرها ما كيعطينيش الحق نزيد نكبرها، ولكن كنت مثلا جيت لهاد لو بلون وغادي ندير كوموند وغادي نقص منه وغندير كوموند عاوتاني هنا ونقص من هاد لو بلون، يعني دابا هنا نقصت بزاف من هذا ونقصت بزاف من هذا. لا ترانزيسيون دابا الا حاولت نكبرها وهي غتكبر، علاش؟ كيلقى عنده دو لا ماتيير دي زيماج اللي سوبريميناهم باش يقدر هو يميكسي بيناتهم. فوالا تري فاسيل تري بازيك، هاد الحويجات ساهلين جدا في الاستعمال، هي فيهم هاد لاستوس هذا صغيور، ولي لوجيسيال دو مونتاج فيديو اللي كاينين في العالم كامل عندهم هاد القضيه هادي، كلهم متفقين في هاد القضيه. ديما لا ترانزيسيون باش تخدم خاصها تاخد ان سيغتان نومبر ديماج باش دير ديك لوبيراسيون دو ترانزيسيون. هي كل لوجيسيال كيفاش كيتصرف. هاد لا ترانزيسيون اللي استعملنا اللي سميتها فوندو اونشيني، غتلاحظوا انها من دون لي ترانزيسيون الاخرين فيها هاد لو كاري بلو. Alors, هاد le carré bleu désigne ce qu'on appelle la transition vidéo par défaut. أي وحدة من les transitions اللي عندك ممكن دير عليها كليك دروا وتطلب أنها تولي هي la transition par défaut. Alors, هي الأفضل تبقى هاد الفوندو enchaîné، ولكن لكم كامل الاختيار. شنو كنستافدو من أن une transition ou une autre تكون هي la transition par défaut. لاحظوا je vais supprimer هادو. وباش نابليكي لا ترانزيسيون فيديو بار ديفو، اول حاجه خاصني نكليكي على لا كوب فين بغيت نانسيري لا ترانزيسيون، كيعطيني هاد لا لين روج، ومن موراها كندير لو راكورسي كوموند في الماك ولا كونترول في الويندوز متبوعه بلا لتر دي، كوموند دي. alors كوموند دي كتابليكي لا ترانزيسيون فيديو بار ديفو، وعندنا كوموند شيفت دي كدينا لا ترانزيسيون اوديو بار ديفو. وإلا درت لو راكورسي شيفت بوحدها شيفت و دي غادي يعطيهم ليا بجوج دقه وحده لا ترانزيسيون فيديو اي اوديو بار ديفو. فوالا هادشي اللي كنستافدو من لا ترانزيسيون الا كانت هي لا ترانزيسيون par défaut. Bien sûr كاينه واحد لا فونكسيوناليتي حتى هي كتستعمل لا ترانزيسيون par défaut نشوفوها par la suite. دابا بعدا كنستافدو من ان لا ترانزيسيون الا كانت هي لا ترانزيسيون par défaut، الا درت لو راكورسي كوموند دي سافا ابليكي هذيك لا ترانزيسيون. وعاده لي دو ترانزيسيون اللي كنلقاو لا بلوبار دو طون في عاده في السينما ولا في الافلام الوثائقيه او حتى في الاذاعه مثلا كنلقاو عادة يا إما لو فوندو أونشيني يا إما لو فوندو أون نوار. قليل فاش كنلقاو دي ترانزيسيون في الأفلام، كيلكوز إكسبسيون بحال ستار وارز ان بو سبيسيال داك لو فيلم. عادة هاد لو فوندو أونشيني كنستعملوه اون سورت دو ميكساج بينات لي دو بلون، مي كيدار بزاف في لي فلاش باك، تستعمل بزاف في الفلاش باك لو فوندو أونشيني. وعندنا لو فوندو اون نوار في السينما كتلقى اكثر من الفوندو اونشيني. لو فوندو اون نوار في السينما كنلقاوه بزاف. الوغ لو فوندو اون نوار دابور كنقدروا نديروه ديما او ديبي دو الفيلم باش كيبدا افيك دو نوار ما كيجيش ويدخل ليماج بروسك. فوالا هادي مخيره. وكنلقاوه عاده في لا فان ديال لي فيلم ان فوندو اون نوار كيدار في الاخر ديال ان فيلم باش كيعطينا واحد لا سورتي بروغريسيف. فوالا وفي وسط الافلام على الانتيريور كيتوظف عاده لو فوندو اون نوار كيتوظف بور سيمولي ان اليبس. ليليبس هو داك لو باساج دو طون. ديما فاش تلقى ان فوندو بالنوار في ان فيلم لاحظ شنو كيعني، راه ديما انتقال في الزمان ولا في المكان، مي ديما كيعني واحد اختصار الوقت، انتقال من مرحله لمرحله، من وقت لوقت، من مكان لمكان. مي لا كنتو فاهمين شنو كنقول سي اكزاكتومون لا جيستيون ديليبس. كنديرو لو فوندو بالنوار بور جيري هذاك ليليبس اللي كيكون عندنا في الفيلم ديالنا.
Alors bien sûr كاين استعمالات اخرى ديال لي ترانزيسيون في لي كليب فيديو في لي فيديو انستيتيونيل. هاد الحويجات باقي غنشوفوهم انصومبل نوريكم دي ترانزيسيون فني اللي تبقاو تستعملو حتى نتوما في لي طرافو ديالكم. جوست بعدا دابا فهمنا كيفاش نوظفو هاد لي ترانزيسيون كيفاش نبدل فيهم. Une fois كنحط une transition, alors je vais changer de la transition pour les raisons ديال la formation. غنشوف مثلا des déplacements, مثلا déplacement de plan, déplacer dessus. غندير هاد la transition. Alors quand je vais la visionner كتعطيني un déplacement de plan من اليسار لليمين واحد كيدوز. alors اللي بغيت انا نوريكم ان اي ترانزيسيون كيما بغى يكون الشكل ديالها والنوع ديالها من غير هاد فوندو اونشيني اللي ما فيهاش بزاف. فاش كنكليك عليها مره واحده كنمشي لوبسيون ديفي لو بانو اوبسيون ديفي. لا بلوبار ديال لي ترانزيسيون ديما عندهم دي زوبسيون ديالهم. مثلا هادي كتسمح ليا فيا هاد لو ويدجات هذا نحدد ليسونس. شفناها انها باغ ديفو كتجي من اليسار لليمين. ممكن نكليكي هنايا على هاد لا فلاش غادي تولي من الفوق لتحت اولا من التحت للفوق اولا من اليمين لليسار. مثلا نقدر نوظف هاد لا ترانزيسيون مع دي تيتر. مثلا كون كان عندي ان تيتر بغيت ندير له اون انيماسيون اوليو باش نانيميه نقدر نستعمل غير لا ترانزيسيون غادي تربحني بزاف الوقت. déplacer dessus. لاحظوا j'ai ici j'ai l'effet ديال une animation de gauche à droite بلا ما ندخل راسي في داك لي زانيماسيون. فوالا كدوز من اليسار لليمين. تري تري براتيك. وكما شفنا نقدر ندير ليها دو droite à gauche غتجي من اليمين غتعطيني ان autre effet. Alors, bref, l'idée هنا هي أن pour chaque transition أي وحدة في les transitions كتحطها إلا وعندك les options ديالها. كتكليكي على la transition كديرها وهنا عندك les options ديالها على حسب نتا شنو باغي دير بها. بيان سور غنخلي لكم نتوما لو سوان أنكم تستكشفوا هاد les transitions اللي عندكم شنو اللي تصلح لكم شنو اللي ما تصلحش لكم. وانا شخصيا كندير ان بوتي شوتيي هنا لتحت كنكليكي على شوتيي بيرسوناليزي كنسميه. وفاش كنكون كنستكشف هادوك لي ترانزيسيون فاش كنلقى شي ترانزيسيون زويونه اللي كنبغي انها تبقى عندي كنهزها وكنجرها لهداك لو شوتيي ديالي. كوم سا ما كنبقاش نضيع الوقت في التقلب. هنايا كيكونوا عندي واحد كلكو ترانزيسيون بريفيري اللي كنستعملهم في لي مونتاج ديالي. La prochaine fois غادي نشوفو ان شاء الله d'autres types de transitions اللي كيستعملوا الالفا. غنشوفو بوريس اف اكس واحد لو باك ديال لي ترانزيسيون وغنشوفو لي ترانزيسيون هاند ميد هادوك اللي مصاوبين باليد سو فورم ديال دي انيماسيون بريديفيني. والسلام عليكم ورحمة الله.